بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي متابعي وزوار قناة تفسير الأحلام أبو عبد الله المصري، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تكونوا في أتم الصحة وفي أسعد حال، أدام الله عليكم الصحة والعافية بإذنه تعالى. أحباب في الله، موضوعنا النهاردة بيسأل عنه بعض من الناس انه بيرى البحر خالي من الماء، البحر جف ناشف. الرؤية دي رؤية يعني تحمل امور غير محمودة. الرؤية دي اللي يراها عايز يعرف تفسيرها طبعا. رؤية البحر ناشف او جف من الماء، فمن رأى في منامه ان البحر اصابه جفاف، فهذه الرؤية دليل على ذهاب السلطة أو ذهاب المنصب. إن كان الرائي صاحب منصب أو صاحب سلطة، فالرؤية هنا تعني زوال المنصب وزوال السلطة اللي كان بيتولاها الرائي. أو قد تدل الرؤية على خسارة الأموال، خسارة كبيرة في الأموال. وقد تعني الرؤية أمر عام. معنى إيه أمر عام؟ قد تعني الرؤية احتلال دولة، ده ما يرى الرائي وإن كان على صلاح في دينه. فتعني الرؤية هنا مصيبة أو كارثة والعياذ بالله تقع على الدولة التي يعيش فيها، وهي احتلالها. وإن رأى الرائي في نفس المنام أن الماء عاد بعد الجفاف مرة أخرى إلى البحر، شاف البحر جاف، وبعد كده في نفس الرؤية رأى عودة المياه إلى مكانها، ووصلت الماء كما كانت تمام، والجفاف ذهب. فهنا الرؤية صارت محمودة، لأنها بتدل على عودة المنصب أو عودة الدولة بعد فتنة ستحل لفترة قصيرة. يعني إن كان الشخص دوت رأى جفاف البحر، سواء رجل أو امرأة، رأى جفاف البحر والبحر ده أصبح ليس فيه ماء، وفي نفس المنام رأى عودة المياه مرة أخرى، فهنا بتعني إيه الرؤية؟ أن هناك فتنة هتحل على الرائي أو قد تحل على الدولة لفترة قصيرة، ثم تعود الأمور إلى طبيعتها، أو تدل على عودة الرائي لمنصبه أو سلطته إن كان لديه سلطة أو منصب. وهذا ما تعنيه رؤية البحر ناشف أو جاف في المنام. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.